خلاص يا سيدي، ما كيخلوا هادو لا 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 الصباح ولا العشية ولا حتى. جيب جيب جيب، هلكتولي ضلوعي وهلكتولي ايامي، ما خليتو فيا ما يندار. غير جيب جيب، ما تعاونوا حتى غير البرصه لا تجيب والو، راه كاين، راه باقية دي لا تجيبش ما كانش. غير جيب جيب. هادي راه دفت الزايا شحال وياه. هادي فيها غير الجلالي، ما كنديروش تما. لا بلوك عارف انا فين كنحط اش كيقولوا. اش كيقولوا. كديروا لي انا التمر هنايا، تقول باكو عندي الغدا هنايا، ولا انا اللي حاطو تميرات هادو. اش كمان وكنديرها وكندكرها. ما كانش هنا. ايوا انا كنت حاطو يا انا بلوكت، حاطو 44,000 حطها يا انا هنايا بلاتي. اييه 44,000 ولا لا كنت سيدي دامي يحط الحاجة. كانت هنا خيط كنت درتها هنا. حتى هنا ما كانش. لا ما ترفتش هي، ما تقيش والو هي. تمسيت اخي انا المالية محبوش. واسمعي اشكون اللي تما الخلافة الزاهية اكان والو. مشاوني فلوس يا اخي، ما كان حتى واحد سيدي. هيا كامل خرجوا مشيت الخطية العازبة. ها الخلافة ها الخلافة، انا دبرك ندبرك من الناس. ما كاينش حس، هذه لا حس ولا غير. الخلافة ما كاينش. حتى انت وليت ابوك كترقل ياك اخي، قاعدين في دار وحده مع باك وكترقل حتى انت بيتك على باك اش داس. واني واخا اني جيو نوريه كترقل عليا بيتك. الا ما دايرش abonné معايا في القناة دير abonné، وهذا الفيديو اللي كتفرج له باش تكملو دير j'aime، الله يبقى عليك السر تعاوني وكمل الفيديو، الله يجيب السلامة. يا سيدي ما عمرها دارت فيا الا لي والله بتخيل ما كان والو. هزايا ما تقدش تقرب للمعيرو. بالي بينا السلام عليكم. وعليكم السلام. با خلافة؟ لاباس عليك؟ تعالى كيف بقيت؟ تعالى الخلافة. بغيتنا با؟ بغيتك اياه. اييه ياك لاباس با؟ فين كنت الخلافة؟ انا؟ إيه. كنت في الغابة، في الغابة فاش كنت؟ في الغابة؟ ايه في الغابة. واش كدير في الغابة؟ ايوا انا مشيت نشرب واحد، نشرب لا. تشرب؟ لا ماشي نشرب، كنت كنحش. كتحش الفلوس؟ لا كنت كنحش الكورد اولا تبان الفصا كنت كنحش. اش كتحش دروك الفلوس ولا الفصا ولا التبن؟ اش من الفلوس ابا زاد، علاه الفلوس كيتحشو ما كيتحشوش الفلوس. ايوا قول لي وكان دروك اش كدير في الغابة مازال ما جاوبتنيش الخلاف. كنت كنحش قلت كابا ايوا انا قلت لك كنت كنحش الفصا. ايه كنت كنحش الفصا. هاد التفركيسه كتحش الخلافة. التفركيسه؟ لا ماشي هكاك با. ايه التفركيسه كنت غير كنحش لا بزاف، راك عارف البويته اللي عندنا. كاينه في زاجنان بن الصدقي. هذا اللي حدا كاين عندنا ربيتها. ايوا كنت داير معايا هادو الدايو، كنت باغي مشيت نتغدى، انا مشيت نتغدى في السبوع. تغدى؟ ايه. من الغدا للغدا زاد؟ ايه هي الغدا. مشيت نتغدى. تغدى؟ هي داكشي علاش لبست انا هادشي. هي صافي. هي با. خلافه. نعم. ملي وقفت حدايا وانا نسولك شحال من سؤال مازال ما جاوبتني حتى على واحد، ويلي ما شكمانه هادشي كامل ما يعمر لي شي راسي. نعم. انا سؤال واحد غادي نسولك وجاوبني. نعم. واحد الفلوس كانوا في الماريو ما شافوكش. فلوس؟ ايه. في الماريو؟ ايه. ماريو ديالك با ولا ديالي؟ لا لا ماريو يا انا. ماريوك كنت حاط فيه الفلوس واش ما شفتوش. وراك عارفني ابا، انا راه يدي ما طويلاش باش نوصل لك الماريوك، انا عمري وصلت لك ماريوك وعمري نوصل له ان شاء الله. ياك؟ يا با يا. لا هو ماشي كما كان خلافه، ماشي ما توصلش، شوف خلافه. نعم ابا. انت الله يبقى لك السرك هي ولدي. إيه. والدار راها دارك والماريو راه ماريوك، حتى كاع الا وقفت كاع بغيت تشري قريعه مناضه ولا شي وهزيتهم ماشكمك، حنا غير ما يدخلش علينا البراني وماشكمنا. الفلوس؟ لا ما قصت لك ابا انا لا فلوس لا والو. شحال ديال الفلوس على لقيتو انت مسوسي؟ لا بزاف. ايه. 44,000. 44,000 كاملة؟ 44,000. واش كتعرف عليا انا با؟ ما كانش. يكون كانت عندي 44,000 وهزيتها راه تبان عليا با. باين شوية فيها بعدا ضرك. لا لا ما يا داك الساعة عمري شفتك لابسها. لا لا با يا النعس على جنب الراحة، انا راه ما لقيتش لك والو، غير شوف الا حطيته في بلاصة أخرى حتى انت با ونسيت، راك وليت كتنسى حتى انت هاد الايامات. وراك عريس ولا شفتك لابسها؟ لا مشيتي لعرس صاحبي. وصاحبك ما تلبسش، انت تلبس خير من العريس الخلاف. لا لا صاحبي نروح. لا لا ما عيبش تلبس انت خير من العريس. لا وراه خصك تبان حتى انت بلي راك صاحبو وداوي. واش نمشي انا مغندف انا؟ اش كما لو كان دروك شي غدا الله يكمل عليه بخير. امين. 44,000 الخلافة الا باقي فيها شي حاجة راه. اباني قلت الكلمة يا والله يا حمادي نصلي على النبي، واش رديتني سارق دروك؟ لا زيت. ما زيت. شوف الا كنت الا عطيته لما ودساتو في شي موضوع ولا نسيتو ولا راك كتنسى با. تسبح ديك النهار تسبح حطو معلق قدامك وكتسولني عليه واش مهزوز واش ما مهزوش. هذاك التسبيح الخلافة الا حطيتو قد ننسى فين حطيتو، واني الفلوس ما ننساش فين درتهم. على حق الفلوس عندهم وضع واحد هو المايرو. ما هزيت انا والو ابا. ما هزيتش حتىش. سير الله يهنيك. انا ما سارقش. لا لا ما قلتلكش انا سارق. خلافه هذه ما كتهمكش، هذه راه دارك كاينه واللي فيها راه نتاعك. هزيت شي حاجة راه ديالك الخلافة. لا لا ما هزيت والو ابا الله. والو حتى الا هزيت اييه غنقولها لك. حتى الا هزيت الحاجة راه نقول لك ابا راني هزيت وحتاجيت ووقفت وما لقيتكش. ايوا قول لي دروك على 44 باللي هزيت. لا ما هزيتهاش ابا. لا سير الله يهديك. ايوا لا سيدي لابس حوايج اللي تنصباط كيبرقش وجهو ناير الى طالب ياسمي ولا شو الريحة كتقشقش فيه. انا حيت شفتو كاع نصحاب شي واحد كاع ماشي ولدنا كيبان مبركس اخي، ما يكون غير هو. يا الله ما يكونش كدا وكاملين نقدي بابات اللي كان نزاد انا. واخا الحي يبان يبان عليكم الصبر الحلو. هاي السلام عليكم. غادي اوبا تعالى. فين غادي زاد؟ بغيتني؟ تعالى لهنا. بصحة صباط اخي. لا يعطيك الصحة با. كان عندك ولا شريته ولا؟ لا لا، هذا قبضتو غير قبضو. ياك؟ ايوا غير شادو. لا ما عندك فلوس باش تشري صباط زين. انا نمشي. جديد هذا الخلافة. ايه جديد، راه مولا شاري بصحته وراحته. غير عطاني تورا. ايه لا ولا باك شليط. ايوا عطاني نضرب تورا به وصافي. الخلافة انا ما نكره كي يكون عندك خير من دا ولا كي دا. ايه با ما تكرهنيش، عارف تلبس، عارف اللي كاين. لا ما عندك سير وشري واحد. ايه الله يسهل عليك ابا. الخلافة. نعم ابا. مازال ما بانوش الفليسات. مازال ما لقيتوش؟ مازال اخي. ايوا القلب مزيان ابا، الراعي راعي مزيان الماريو، راعي. وسولتهم كاملين قال لك حتى واحد الا شافهم. سولت خويا اسماعيل كاملين، قلت لك سولتهم كاملين، حط المشوش وسولتهم. سول المشوش على جاب المشوش. ايوا ولا دخل الشك في راسها الخلافة، لا يعطينا ولا يعطيك شك ولا غبين. امين ابا امين. راه لا دامي كيكون ما به ما عليه، إن كيدخل عليه الماء ومنين كيدخل عليه من جنابه. يا با شوف، راه ما تكون غير شي خطره انت مشيت هكا سميتو شريت شي حاجة ونسيت، راه كاين. راه انا ديك النهار قلت لك راه 60 ريال شريت بها سميتو ودخلك الراعي لها في جيوبي وما لقيتهاش. 60 ريال. 60 ريال. هذا 44 الخلافة اللي كنقول، هذا انت اللي كتقول لي 60. انا كاين 44 كي 60 ابا. اي 44 نشري بها انا حاجة وننسى. وما تعرف. نكون شريت ثلاجه ونسيت. اشكون؟ اشكون؟ انا. شكون انت؟ نوض نشوف با. بلاتي اشكون انت؟ وقريب. اقول شكون؟ والتهامي دا. تهامي؟ تهامي عن نشوف اشباني. قعد انصر. نشوف اشباني ابا، راه باني انا، تهامي راه باني انا. باني حتى انا. حيت جاي كيدق في الباب، ازيد التهامي زيد. راكم منا؟ اي زيد التهامي. يا الله. اي زيد. والسلام عليك. عليك السلام. اللي اخباركم؟ اخبارك اولدي التهامي؟ اعمي الحلو. اخبارك؟ كي درت؟ ياك بخير؟ لاباس. هذا تبارك الله عليك. بليح السلام. اخبار صحيحه. انت ونضحك الباسل ديالك. الله التهامي. الله لاباس يا ربي لك الحمد. الله يسهل عليك. اخبار صحيحه، اخبار الرجيلات. ولا كي بقيت ياك شوية بعدا على الله؟ لا لا لاباس التهامي. ايوا الحمد لله. قال هذاك كان كابر. ايه يا با خلوف. الله اخبارك؟ كي درت؟ ايوا نديرو بعدا التهامي. لا لا شوف نديرو نديرو. اسمع، راني ما مساليش الله يرحم والديك الخلافة، راني قلت لك الامانة ديالك ونمشي نقابل حانوتي، ما نخليش راه ال client غادي جاي. هي هي با راه عنده ال client، ما نخليوش السيد سير ال client سير صافي سير انت ال client. والله يهديك. كيف التهامي ما تصرفش حتى كتاتا؟ لا والله الله يسهل راه وجه با الخلافة راه عزيز عليا. اي راه عنده ال client. وراه ما وصاني على الكلام، النيت جيت نيت طاخ طاخ نيت كنشوف كاين. اي على سميتو التشراب. لا خلي لا دابي يتكلم مع الخلافة. لا كنت تتكلم معايا ما تقول. كنت موسع على الموتور ونطلقنا الماء. ما كان لا موتور لا والو، بلاتي على الخلافة حتى انا راه كتزنزل لي الزنانه. لا هي الولد والله ما رانيش هو هذاك. الله يرحم هذيك راه بغيت نمشي بحالاتي راه عند عباد الله كاين. اي راه خلي الحانوت. الخلافة اسمع القضية وما فيها، راه مشيت وقفت على السيد وشحال وانا معاه على ود دوك التليفونات ديالك اللي عطيتني نبيعهم. ما ديال التليفونات ديال سميتو ديال مبارك. شكون مبارك؟ مبارك جلالي الله يرحمه. خلينا واش مالك الخلافة كتفتف داخل عليك بالله؟ مالك كتفتف؟ الخلافة مالك؟ مالك كتعوج عليا في عينيك وفي فمك. كمل التهامي كمل كلامك. قلت لك اودي عمي الحلو القضية وما فيها با خلوف. قايل لي الكلام كامل. ايوا قايل له على التشراب. علينا انت عطاني جوج تليفونات باش نبيعه له. دوك القدام. اي دوك القدام، وقال لي اسيدي نشوف له شي تليفون يكون مواكدو زين. لا كنت با دوك التليفونات بغيتي واحد بحالو. كنت ولا نزلق بابك وشحال حسبه لنا عافاك داك حسب لنا داك. اودي القضية وما فيها، ديت لها جوج تليفونات شافوه قال لك اودي واحد الساعة راه السلعة اللي زعما اللي يعطيه زعما شي سلعه زينة. لحقاش راه دافع له فلوس صحيحه. شحال واصل معاه كاع نقول 6000 كاع. قال لك اسيدي غادي 30 32 3000. اييه. صافي. يا كنقول لك التهامي ديك راه ما قادش على 30، نقول له 5000 5000. لا راه قال لك خليه حتى يجيب يجيب سلعه زينة، يجيب سلعه 5000 لا عطيت 6000. التليفونات لا ديالك لا عطي اللب هو اللي كيتكلم. هادو التليفونات ديالك ديال الخلاف. اييه هذا ما فيهش الصور، ما جايبين والو. ما لا يا اخي اني جبت تليفون جديد. ها راه التليفون الجديد. لا ما جبتوش انا، غادي نرد له فلوسو. عطيني ديك 5000 اللي سميتو 5000. ها هي عطيتو 5000 ابا. ها هي 27000 ريال. انا ما جبت 27. راه خاصك 5000 ريال تزيدها له الا بغيت التليفون زيد. بسم الله. شكون اللي عطيك هاد 27000؟ لا غلط الا غلط. كاين هاني قايل لي ما قاليش شحال. ها؟ قال لي خلاص شحال. ايوا راه عطاني هو 27000 ريال وقال لي دفعوا التليفونات. هو دروك التالي قال لك اسيدي غادي، قال لك غادي يعطيه التليفونات وزيد 32000 ريال. هذا 30. اييه باش يعطيه تليفون نيت زين من دوك نيت ماركة الزينة الجديدة. التهامي نقول لك. اييه. هو دروك هاد الولد عندي انا. اييه. مرضي مرضي. ايوا الله يخليه لك. واحد كيبغي يدير شي حاجة كيتشاور معايا. اييه. ايوا نكذبوا ما. ايوا شوف راك ربيت وعرفت اش ربيت اودي عمي الحلو. وافقين جا كيبكي قال لك راني بغيت نشري تليفون زين. اييه. سكت انا نطلق من بابا. فقير قال لي قلت لي شحال كاع يسوى، قال لي ذا كذا. قلت لي شوف الخلافة. اييه. ولدي. اييه. قال لي بغيت نشريها حتى مليون. ايوا في سبيل الله. ايوا راه ولدك دنيت. اييه. وكنت حاط انا واحد الفلوس 144000. اييه. ولقيتها. ماشي زعما مشات. ايوا في سبيل الله. في سبيل الله. دروك غادي انت تقضي شي شغل. وراني خليت لك ليا في ام الحانوت انايا، قلت نيت نجي طخ طخ نعطي لبا خلوف نيت تليفوناتو وندير معاه. شوف ان شاء الله نهار الاثنين نمشيو انا وياك للسيد وراه يكون جاب لك التليفون ونعطيوه على مانا وها انت بصحتك. ها هو تليفون زين. الا بقى حي. ها؟ راه ديك المدرة لا بقينا في الحياة لا ما تجيب له والو. راه واحد المدرة التامي ما تجيب له والو. عندي مدار كل لا ما تسماش مشارك في الجريمة. صوب واحد التبينه. راه ما تطيح الروح عليها. اسكت انت تسكت. ابا الله عندك تجيب لنا شي بدره. راه خلافه. راني عندنا نهار الاثنين نوض الا بغيت تقضي تحش ولا بغيت تقاد بينا ما غاديش نعيشوا العصر. والله الله يعاونك. خليت لك راحة الله. الله يعاونك. اسال الله يعطيك ما تاكل. نوض معايا بلاتي ديرها كلها كرفشك. لا واش حسابك انت با دروك فلوسك؟ حسابك فلوسك دوك. ما فلوسي ما فلوسك يا با. انت باك راك خدام انت في البنكه. لا سميتو سلفو صبرك. غير طلقني نمشي با راه عندي الشغل. يا راه البدره اللي تمشي ندري هذيك التبينه. صبرك انا صبر بلاتي. زرقني با زرقني. لا انا اللي بغيت راه غادي يحسبوا عليك روح. لا دوك نوض معايا يلاه. كاع هكا با. نوض اخي. بالتكات. كتوجع. حتى انا وجعوني الفلوس في قلبي قبل. سير يبغى يمشي دابا. وقف معايا وقف. دخلنا البيت. خصني فاش نشد با. انا با انا فاش نشد. لا غادي تشد وكان توقف اصبر. حيدي والمدرة با. الا حيدت المدرة شي ما درت. غير باش ما تقتلنيش با. الخلافة. با. اليوم غادي نشويك في الكانون كي شويتني في 44000. ما شوي با راك شت 27 اللي كاين. اليوم غادي ناكل كيما كلاي انا. لا با والله ما نعاود صافي. انا متيب الله. سير السارق. انا متيب الله. وخلفه وخلفه. وشكون اسيدي؟ ايه اخبارك السي حدا؟ اخبارك خلفه؟ هاني الله يبارك. انت لاباس؟ كي درت؟ الله يرحم الوالدين. ياك لاباس دمجيه؟ والو باس لو كان على حساب اش كيقولوا له. نعم. هذا السوق ديال التمر راه تبارك الله مزهر. اي راني راعيت خلاص راني شاد تاهي تبارك الله. خاصك حتى انت تستغل الفرصة في هاد الوقيته باش انت تبيع مزيان واش كيقولوا له تروج الحركة. وانا راه ما عنديش حتى التمر البكري. ماشي ضروري البكري، هذوك راه التمر راه طايب وراه موجود في السوق تبارك الله. ايوا انا كيتعطل خلاص شوية ما مازال المهم راه يتعبى. راه كاين كاع اللي كيجي من المدينة. ايه. ما عنده لا نخله ولا قمون، وكيبدا يشري هكا تميرات في السوق ويعاود يقلب فيه والبيع والحركة دايرة. انت دروك نعم. عندكم النخل وعندكم التمر، بيع حتى انت وشري. وشكون اللي انا قولني د الكلام؟ واحد ولد عمتي هو تاجر صحيح وكاين في الدار البيضاء وعنده العريان وهذا الشيء. يوم فاق سيدي نجا، قلت له اش داك الشيء؟ قال لك بغيت ندير شوية تميره، بغي يشرجها شي واحد الكاميو ولا شي شرجمه ديال التمر يديها معاه هكاك. اييه انت الا ما كانش بيع له كاع الخيلات وخليه منه ليه هو. نبيع له الخيلات؟ اييه. لا حدا ما نبيعش عافاك انا النخل. ماشي النخلة كاملة، غير التمر اللي فيها. ما فهمتك واش راني مكلخ؟ راني عارف كتقول لي زعما نبيع له النخيلات يقطع التميرات. والله والله يسلم ولا يني لا. ويعطيك الثمن. احدا انا غادي نبيع له التمر في الكربة، ما يجيني ما نجيه. ايه تسمى انت تعبي وتقول انا نعبي ونقطع ونجيب له التمر الى ليه يخلصني تم الله يرحم ذاك الوالد. لا هو يجي كاع لهنايا. حتى ما يجينيش. لا يجي باش يتباع معاك ويتشارى. ونتلاقى انا وياه في القهوة ونديروا الموضع فاش نديروا البيع. لا كتبيع المسروقه الخلافة، كتسرق المسروق زادي وحنا ولينا سارقين. نتلاقاو في القهوة يجي لهنا نيتو قعدوا الارض. ما يجينيش. واش تمرك انت ولا اش داك الشيء؟ لا لو كان انا سيدي كنقول لك غادي نعبيه ونديرو في الكوارب ونجيبو له الى عنده. اييه عندي دا الموتير ديال 3 روايد. اييه وراه كنقضي به الغرض. هذا قلت لك انا راه باغي بزاف. واش هذا باغي كربه ولا جوج؟ راه باغي بزاف. واحد نعطيها شبا الا يجينيش لهنا لا يقربليش البوضع الخدمة. صافي. اييه اش كتسال انت؟ لا صافي. اي والله يعاون الله يسلم. وقول لي ما بغاش يحشم هذا، اش راه يدير زاد معاه؟ علمي لا هو شاكوكو الشينو كيشبه في هذاك النيت، واش هو ولا كيشبه فيه؟ ياه اشبه ما نعرف. هاد الخلافة ما كيرصش، هو اللي شافو يقول راجل معقول وفيه بتخرشيش. اييه كايولي هاستيقولي وإني لاش كبر نعاودو نقعدو الأرض ونشوف اش داك الشي. دروك واخا ولد عمتي. ايه ماش كماني الا قرفت له صباعو في واحد الكربة ولا جوج، ماشي كربه ولا جوج بالمعنى النيس كربه ولا جوج، كتسمى باش ما داير الكيلو زيد واحد 100 دورو ديالي. انا بغيت نزيدها ولينا حنا دروك. لا هذا البيع والشراء التخلويط، البيع هذه القضية. نعم تبقى انت تبيع لي التميرات ويانا ندي نبيع له، حنا كاع ونهنو روسنا من الكلام. ايوا حتى دبلان ولا الا انا راه فلوسي فوق الطبلة. لا حيت نبيع نجيب لك. لا ما كانش داك الكلام، كان امن انا بالكاش. دروك هو راه باغي بزاف، مشات لواحد 14 مليون ولا 15 مليون. يا سيدي انا كنعرف فلوسي، كاش داك الكلام. انت ما عندكش راس المال وباغي تشري التمر، اش كتخربق؟ عندي اش كيقولوا الكلمة وعندي. ما عندك شي كلمة انت كاع، هو اللي ما نثقش فيك. واش عندك الفلوس؟ نتصارف انا وياك. راه السوق كامل غادي بلا فلوس، هي كيتصارفوا الناس وشي كيسال شي. جيت انت الا عندي وباغي تحصل غادي نبيع باش ما كان انت وجد له قياس اللي يعمر له كاميو، حيت نبغوا نتفاراو انا وياك. احد لا تبقاش تدور عليا وتقول لي داك الكلام ديال التخلويط. انا تمري بايعو بيك ولا بلا بيك، هي اللي لا بغيت تجي معايا للطريق مرحبا والف مرحبا، نعاون انا خويا. بغيت دير معايا داك التخلويط ديالي نبيع عاد نخلصك، انا ما عنديش داك الكلام الله يرحم داك الوالد. فلوسي يحضروا فوق الطبلة. اييه ما قلت عيب، كلامك على صواب. هو زعما حتى انا زاد باغي نروح. عارف كاع باش تجي ما تجيب وراش الكلاب انت ليه. اييه انت لاقيني بالراجل وهناك الله. ايه نلاقيك معاه الناس تبيع وتشري، هو يدير الربح وانت تدير الربح. بحلاوتك حدا. ها انت تكلمت بحلاوتك دروك، تكلمت با خلوف. صافي. صافي. نتهنى. تكون حلاوة زينة. هذا كلام بيني وبينك. ما نجيبكش انا الهمزة حامضه كاع واخا ما نجيش كاع. حتى. نعم. هذا كلام بيني وبينك. بيني وبينك هي. انا بايع وهو شاري وانت صافي. داخل بيناتنا. هي بيني وبينك. ما كاين لا شي دخول رابع بينا. لا ما عندنا ما نديرو بالرابع. صافي صافي. تهنى. عندك الله. الله يعاونك با خلوف. الله لو كان يهنيك. لا تايلا والو. ايوا هاد الساعة راني خارج. راني خارج. الله يعاونك. حتى الا هو عندي لك انا الدجاج المحمر. ايوا قلت لك التامي. نعم. زيرتو قلت لك. اييه. زيرتو. ايه نحط داكشي اللي كتسالو تم. وعليك وكمل اللعب لا تبقاش. التزييره اللي زيرتو. وكمل اللعب. استناك. وكمل اللعب. بحال التزييره اللي راني مزيرك دروك. واش عندك ما تزير ها انت؟ ما عندك ما تدور. الخطية هذاك الخطية العزمه. ابا اعطيك الغفه. اش بالك حلاوة اش دوك عاد الخاوي. اش جاتك ابا؟ مال باباك بيت تخرج لي خاوي كي القفه. الصباح هذا ابا. سمعينا هو صغر منك تبارك الله وراه خرج يحش، وهذا عبد العظيم حتى هو راه مشاش كيقولوا له صيفطوه للرحى يطحن الزرع، وانت ابوك قاعد هنايا قاعد كتلعب هنايا وقاعد بوحدك. مال باباك عندها. انا هنا يا عمي. إيه، انت راك هنا. اي والله هذيك انت تواقدار التامي. ابا انت كتعاير باش تشرب اللي شربت الصباح. اسكت ها اسكت، راه باع اللي فات باش يلعب معنا نعطيه واحد التامي الخلافة ابا. اتواقدوا معايا اش كديروا هنايا؟ انا راه ساليت الشغل اللي عندي وجيت سميتو الريح واللعب. تريح تلعب انا باقي صغير. على اللعبين ديال الصغار. اش ابوك انت مجوز بولادك وقاعد لي مع العزاله ما لايقين والو، قاعد تحرق في الوقت هنايا. عمي الحلو انا قلت كذا بغيت تلعب نعطيك عليفات معانا. ولا تمالغش مع تامي ولا عليفات ولا. الخلافة ابا ما تقعد. اش كاين ثاني ابا؟ من دار الخلافة راه ما عنديش انا الراجل اللي يقعد بلا خدمة. راني دوزت شغل. الا ما لا يقلب والو سير سافر للشانطي تخدم. انا فقت 6 الصباح. وما تبقاش تضيع عليه في الوقت. يلا نوض وانت تهمي. نعم عمي الحلو. باش عاد انت تجرب الطريق الزينة، عاد انت جاي هنا كتلهي وكيلعب هنا يضيع في الوقت. لا وراه ما فيها باس، مرة الواحد يفوج على راسو. ايه تفوج على راسك في الخدمة ماشي في التماره الخاويه وقعد تراب هنايا ولعب كي الصغار. واخا ايش بقني للدار ابا؟ لا صلا لا دين لا غسيل دين. لا كنصلي شكون قالك ما كنصلوش؟ نسبقك مشا حنا كفار. نوض معايا راني بيتك. راني نايض ابا. ايوا نوض انا نوريك ما دير يا ما لقيت ما دير. وتامي الطرح يبقى هكا خليه. مرحبا. على حق دروك عمي الحلو. انا راني فقت انا مع 6 الصباح وحشيت وشربت وقضيت غواردي، عاد جيت با خلوف عليه 11 شوية. انت عينيك منفوخين بالنعاس وكتقول لي فايق بكري. لا انا نقول لك انا اللي كاين حرام الا فقت بكري وراه خلاص راه تكيت شوية. عاود زاد رقدت. اي رقدت واحد السويعه هكاك اللي جيت دزت له. نوضي واحد حتى انت على هاد الحساب نوض معايا. لين؟ نوض حتى انت نوض ياك صاحبك هذا. خويا وحبيبي. اوقف يلا هي دروك. عقل على الطرح. ولد عمي هذا ماشي زعما. عين بالك. لا با لا الله يحمى يديك. با لا. ها زيد قدامي. وكنت زايرو. زيد قدامي. سير قدامي. سير يا الخطية العازمه. ما تلقى والو. رايد. سير على نعطيك بعكاز الراس. خلافه. ابا فين راك؟ هاني لهاك. ايه ها القنيطره حيت كيبغي يدز لدامي هنايا يا انا النيت كتوحلني هاد القنيطره. والله ابا الا باغي تخرجنا هي للشغل. على حق هاد المصرفه الخلافة كبير بزاف، ولا بدا من قنطرة كيجي مسكين واحد بحمارو قاطع هكا العراجين وداير الحمار متقل عليه، حيت كيبغي يدز هنا شحال من نوب كيعثر ويطيح وكان الذنوب. ولا دايز واحد باك شليط الله يقبل بعدا كتكون الطريق مسرحه، اما هكا راه ما كان والو. ابا انا حاجة بعيدة عليا ماشي شغلي فيها، ما كندوش هنا ما شغليش. ياك صاوب الطريق لا دامي يدز. اش دارك التهاني. ايوا شوف اش نقول لك اودي عمي الحلو، لا ما عندنا يلا جري لا الا كابرنا حتى كاع، حتى الا ما بغاش الخلافة يكابر انا حرام نقطع شغلي ونقدها. هو ما ولديش وكيقول الرايك تقول ولدي. ابا انا هذاك راني نعرفو اكثر منك، وانت ولدي وما كتشبهش فيا. حتى با راه الا بدينا الخدمة هذا راه غادي يبدا يتفرج فيك. وانت حديت شو واش نتفرج فيك اودي الخلافة؟ ما نكونش نعرف كتهامي راه نطلي معاك الطين ونقادو هاد القنيطره ان شاء الله حتى تولي هكا. وصافي ابا نساليو، ما تضيعش الوقت الخلافة، نساليو النيتو. سير بدل الماعينك دروك دروك. اييه ما نساليش، انا عندي الموعد. سير في حالك اولدي التهامي قد هادي. مرحبا. وراك بشارتك. لا ما شوف اعمل حلو ما تعطيني حتى شي. يعطينا با، يعطي الله يعطينا با في البشارة. ايوا جي تخدم. نخدم دروك بدل الماعينك وتعالوا قدد لك. انا خلاص انا نقلع عليا هادي ونقضي معاك الغرض. تفضل. هيا سيري الاس كيقولوا له. التامي انت شوف تفضل نمشي نبدل باش كاع ما تحلش نتوما، راه الموضع بعيد تقولوا كاينه تماره. نعم قرب لي. هيا هذا ولد بن عيسى هو هاد الجهة. هيا سير له. نعم. وقول له قال لك عمي الحلو عطينا الدوزان باش نخدمو. لا نمشي له يا انا. ولا لا تكونش تنطق وانا كنتكلم الخلاف. نمشي له يا انا ما يمشيلوش. راه كان منقر لك وكتبقى فيا وكديرها اكثر من راسك. قبضوا عند هذا ولد بن عيسى الدوزان وخدموه هنايا. مرحبا ودانا. ولا خصك الماء. هي. ها هو هذا عروب هنايا. هي. هو قول له قال لك عمي الحلو عطينا الماء راه ما يخليك. هو الله يكون دروك. ها؟ الله زعما يكون في هاد الوقيته. يكون على حق بعيد الا بغيتي تجيب. نمشي نبدل مو عيني. ايوا شوف خلوف انت سير بدل مو عيناتك، انا نمشي نشوف الدويزين. واخا. ها؟ لا نمشي رجلي برجلك. يلاه ايوا انا تهنيت اخي. تهنى با. صافي تهنى. حتى انت هنينا على البشارة. ينقش بنادم في الدانو ويبدا يحل عريضة فمو. ايوا يلاه التوامي لا تعطلش، راه مازال ما كنا كاع بسم الله. ايوا بشوي راه الطريق راه بعيدة الخلافة. ما كان ما بعيدة، راه مازال قدامنا تماره والخدمة. ايوا نقلع عاد جليليبه وديك الساعة نشوف اش بغيت ندير. قلع جليليبه؟ ايوا اش داك؟ واخا. والتوامي. نعم. رواح. راه غادي يخصنا الماء. يخص الماء؟ يخص الماء هي باش نلقاو نقادو العجنه. ايوا راه بعدا نبداو ديك الساعة يكون خير. باش تبدا راه الا ما كانش الماء ما غادي نلقاو باش دا نبلشو باش نرجلو الامور. انا غادي نبدا نحيد هاد الشيء، سير تمشي تجيب لنا الماء. الخلافة ها هما عندنا جوج بيدويات نقضيو بيهم، وحنا كاع الا جينا كاع نشوفوا ما نعرف كاع واش حنا واش غنكملوا هادشي ولا ما غنكملوهش. راه ما يقضي لنا هادشي والو، راه ما غادي يحقدنا حتى العجنه. الخلافة قول بسم الله نبداو وحنا الله الا خص ديك الساعة نشوفوا الماء. راه كلامي اللي غادي يكون تضيع لنا في الوقت. نزيدو كنزيد تحفرها شوي ورجلوا لها الموضع. يلا يلا نتوكلوا على الله. تا دبا الله يهديه مالو ما بقاش قال له راسو نقادو القنطرة. اش بغينا انا قادوه راه الصراحة انا بعدا ما كندوش هنا. واخا هكاك ايوا راه عندك. يلاه جرا ودا الخلافة الا قديت هاد القنيطره. الا داز مولا بيك شليت ولا واحد على رجليه راه يرحمك غير على والديك. ايوا راه تبقاش واقف تم دوز. الا كاين ما دير دوز، شوف الا بالك شي حاجة ديرها ديرها. دروك هيك بدا هيك بدا غير تحيد هاك التراب. إيه. ونشوفوا ديك الساعة ما نديرو ديك الخشبة ولاش. ايه الخشبة نيت. اش داك؟ جيب لنا ترابيسات. ترابيسات؟ انا نبدا نقاد العجنه هكا. تعجنها؟ ايه. واخا يا صبر نزيد كاع نحفر لك تما شوية عاد حيد بالك. حفر؟ اي حيد. ما تحفرش بزاف بركة. ما هي ضربه ولا جوج. جوج لميها وصافي. وا ضربه ولا جوج حيد بالك، حيد ديك حجره. حيد شوف والديها ما تقادش انا وياك. الله يهديك حتى انت نسو كيف. بركة عليها. بركة وانت اللي كتسوق كتعرفي تسوقي. اوا صبر على الخدمة خليني نمشي شغلي. ايوا سير جيبي وا صبر. ايوا التهامي. نعم بركة. واخ جيب لنا ايوا الامر. ايوا بعدا هكا كاين باش يلقى دوز لميا. واش حنا راه حنا ما مخلصينش هنا. انا يكون مخلص انا راني ساليت. بركة هاني ساليت. ها هي اش قلت لي الترابيسات. جيب الترابيسات. ايوا عارفين تسو كيف وحاجه الصلاح ما يديرهاش. يعني الهم المهموم. جبنا الماء جايبين غير شوية ميها كثير فيه المغنات الخاويه. واش تعرف انت قدي انا، انت مدوز قدي انا فدا. واه حنا قال له بنادم اللي ما عنده هم كتولدو له حمارتو. ها انت مولاي، ها هما طرحوا تم، ها هما هنايا. ودوز عاوني كب لي الماء. مرحبا. بشوي بشوي وعجن. واش شتني كندير؟ كنسلق البيض. وعجني لا تعجنها الخلافة ولا تكثر شي الكلام. شي واحد عليا كلام الله يرحم ذاك الوالد اللي خلاك. لا شكون اللي كيكثر الكلام، انا ولا انت؟ عليا كلام راه ما باغيش انا كاع هادشي، انا ما حازني ود الكلاب. وحتى واحد الخلافة ما دار لك السيف. واش دار لك شي واحد السيف؟ دار لي السيف. ما دار لك والو، غير هضر معاك قال لك اولدي الله يرضي عليك قضي الغرض وانت كتقضيه. شكون بحالك ديت الرضا؟ الماء خويا الماء. ايوا من كثرت الكلاب. ياك ما خوا البيدو مازال باقي فيه شوي. حنا ولينا زاد انا نقول له الكلام وهو يقول لي صافي بالك. يلا ايوا شوف شغل كيف روح لا. خويتها بزاف. راه يلا تهز ديك الخشبة، خلي الطيرة هي التالية دير ديك الخشبة. باش يدوز الماء يبغى يشرب هكا في ديدينو. كنقرا انا المستقبل، انا ماشي المستقبل. ماشي الا باقي تما الماء، الا باقي الماء سميتو سير جيب لنا الماء. راه باقي هنايا شحال هذا هو خلاص هو. اييه هذاك راه ما عمرش كابر راه من السوق. ايه شوية اش ندير دروك؟ عمر لنا الماء. نعمر البيدو؟ ايه سير قلب فين تعمر الماء. اخ ولا تعطلش. تعطلش انا كاع نمشي نوض كاع في حالي. والله يعاون. ايه سي حتى هذا عندك الطيح. دخلت عليك بالله داير هذا الجديد هنا وخضر مشينا كاع نطيحوا. ياك بخير؟ ايوا لاباس الحمد لله. كلشي مزيان؟ الحمد لله. انت تبارك الله دايرتي محراره ولا اش تكون هادي؟ ايه لا هادي. ايه هادي كتسمى كيقولوا لها القعيده الموقره، كتبعد على دمي. ياك اسيدي على حق قعدنا معاكم الارض وما لقينا فيكم فايده. علاه طلعت لفوق النخلة؟ ايه جيت لهذا اش كيقولوا له ولد التيجاني راه كيصقط شوية وكينقي هاد النخيلات. ايه ايوا ما فاق سيدي حيت كانوا طعنا كيتسكني الشوك. قلت له عافاك علق لي الكرسي الفوق وراه لي دكتي الفوق وراه مشى سرح هو مع السهم غادي مع النخيلات كيسقط. ايوا بصحتك. على ما يجيبوني تلاكروت خبز الدواز. اي ونعاود ناكل معاه la croûte، وديك الساعات نشوفوا الغدا واش نلحقوه ولا نعاود ندخل في حالي للقصر. يا بالصحة والراحة بعدا. انت كدور رصا رصا. لا شاد راسو. الوابه. ها اقعد رصا، راه مبحره قدو، اقعد رصا. اي ايوا شوف، الا ما كانش الله يرحم اللي خلاك. اييه. راني قصدت كل مقصود الله، بغيت مية. مية؟ اييه. بغيت تشرب؟ لا ما بغيتش نشرب، بغيت غير تعمر لي هاد البويضو، راه حنا كنقضيو شي غرض هنا وخاصنا الماء. خاصك الماء؟ اييه. لا التامي قالوا لك انا عندي السقاية هنايا، سير دخل للقصر. ايوا انتم راه عندكم هنايا هذا الحاسي الله يرحم والديك، انا ما تعمر لي هذا. هذاك راه عامر بالماء الحلو هذا. واخا هكاك، وراه حنا كنقادو واحد القنيط راه هنايا. إيه. واحد توغدات عندنا. اييه. عند ماشي عندي، عند هذا الخلافة. باش كما انا عند من مية. اييه ايوا خاصنا الماء باش نكملوا العجنه. ياك. اي الله يرحم لك. نعطيك انا الماء الحلو عدبا تمشي انت تخوض به الطين. وراه حنا وقفنا وما لقيناش اللي يعطينا الماء. ما وقفتوا لا قعد الارض. باغي الماء سير تسقيه، سير الهود للواد ودي انت كاع كروسه وعمرها في الواد. وقال له اعطينا الماء. الماء كنلقاوه. واش حتى الماء دخلت عليك بالله وتا حتى ولا في هذا الكلام؟ 40,000 ريال المتر باش حفرنا حنا ذاك البير. ولا انا ما سولتك لا على 40,000 ولا على 8، انا قلت لك عطيني غير المية باش نعجنوا الطوينه نكملوا التملاس ديال الكونيطره، وراك كدوز فيها انت ويدوز فيها غيرك ويدوز فيها باك وكل شيء كيدوز. اش من كونيطره زاد؟ هذه اللي هنايا حدا ديال دار سميتو ديال الخلافة ديال الحلو. هذيك ديال المقاطعة؟ اييه. شحال ديما تزت تمايا انا؟ وراه يجيبك القدرة وتدوز تما وبداو تلقى فين تدوز، تلقى القضية انتوما كتصاوبوا واحد نبغوا ندوزو. ايوا عطينا امها الله يرحم اللي ما عنديش الماء اللي لا قلق نطرا التامي. هكا نيت؟ قلت لك ما عنديش هي هكا نيت. تشرب اتاي؟ ما الله يهنيك. لا الا تشرب نشوف لك هذا يجي يعطيك كاس. سوقك خاوية ودا حدا. واش مشيت لهادو ولاد بن الطاهر هنايا؟ شو راك تلقى عندهم؟ قال لك بالماء ما فيه خير، هادو كدير معاه الخير وما كيخرج لك معاه والو. عينا ما نسعفوه، واللي باش شي حاجة كنوقفوا معاه، واللي باش شي مانيره كنعطوه فين يدوز، واللي باش السلف كنسلفوه ونديرو معاه الخير وما خرج لنا فيه خير. هادو تصاوب انت القنطرة، اقول راه شي حاجة زاد تما، زاد شي مرشح، زاد كيطراسي، زاد الطريق فين يدوز، ولا الا عنده شي مناسبة هادو ديال المحازني ولا شي. اييه شي يعاودها القبو. خدمت المعلمية ماشي المعلم شين ماشي زعما، اللي ما كيقدروش في البلاد والو، ما كيقدروش لا دامي. اما انا راه بلاصتي ماشي هنا في البلاد، بلاصتي في الخارج، انا نخدم مع النصارى اللي مع بنت سعيد اللي اشيان راه اشيان، واللي تفتف راه تفتف، كاين شي زعما لك هنا. واجي انتي زعما راه الحساب ماشي لي. ما تطيحش. اللي كانت جاية إلا جات سولوها خليوها تكمل شغالها، هذاك تجي على خاطرها أوكلوني حتى بها. مالك؟ ما بغاش. قصت عليا في الباد هذا. قلت لك ما بغاش. شكون دا؟ حدا. واش جابنا وحدا؟ الماء. ما كتقول لي كلمة بكلمه، دروك قول لي الكلام كاع. وراه مشيت له قلنا لك على الماء وما باش يعطيني الماء. حدا اللي لقيت في طريقي، ما كاين حتى شي واحد. طريقك وعلى بغيت تمشي لحدا، سير لا سميتو للبلاد. ياك اسيدي نمشي نضرب ديك الطريق كاملة باش نجيبك جغمامه. على بالك نشربها في الطريق. حتى ما باش يعطيك الماء؟ ما باش، هو لا عنده الماء والو. علاش قال لك؟ النيت قال لك لا، اش با يقول؟ قال لك لا نوض قدامي هز البيدو هز البيدو وزيد قدامي. هاك هزو انت النيت، انا ما باغيش نعاود حتى نهضر معاه، سير له انت وحدك. زيد قدامي قلت لك زيد. ما يعطيش الماء على الماء سميتو اللي كيبركشو. جابوا يا تاي في البرارد قالوا براد، جابوا السكر في الخناشي انا قالوا رشي، جابوا العسل في الطباصل قالوا باسول، جابوا يا تاي في البرارد قالوا براد. وحتى الطريق حتى الطريق قاطعينها. ها انت ها الشوك. ايه والله يدوز هاد الصباح على خير وصافي. اييه شو على ما صبحنا هاد الصباح. هو واحد اسيدي اقول لي الله يرحم والدين لقيت واحد كيموت. كيموت انت؟ ما تعتقوش؟ لقيتو انت؟ انت. ايه اسيدي الا كان باش نعتقو نعتقو، وإني نيت الا كتسمى نيت الا مات اش غادي ندير له انا؟ الله يرحم والديك حتى قول لي حاجة وحده درتها انت فيها الخير في البلاد من نهار وطيت فيها. قول لي من نهار وطيت في البلاد انا وانا هيل في الخير معاكم، وما خرج لي معاكم خير. التالي فيكم كيبغي غير الراي اللي نعطيه باش يمشي، وكيقبض عندي الفكرة وكتعجبو ويمشي يقضي الغرض ويضرب الضربة ويجمع الفلوس، وما كيقدش غير يدور معايا. انا اللي نقول لك عمري وقفت عليك حتى ولقيتك كذا من مرة، وكذا من مرة انت كتوقف عليا وكنقضي لك حاجتك. شحال من مرة ضحك باك وكان ماشي انا ما يردكش، وكان وقف معاك، وشحال من مرة كديرها بخوتك وكيكون باك باغي يقفك وكنجي انا ونسلكك، حتى الا ما حضرتش بوجهي كنعطيك المانيره اللي تخرج. ملي ذكرت هذا الكلام انت شحال من خطره كنكون مناقش مع با ولا مع صحاب الدار وكتجي انت تبدا تزيد الجريد للكانون. ايه كان زعما وتزيد تزهر النار. ايه كان اش كيقول لك؟ ايه كان قاد لك انت كتجري في الخير انت دايما باينة. اقول لي بغينا يا امي احنا خدامين دروك ما تعاوناش. قالها لي بعدا التامي وراني جاوبتو، نعاود نجاوبك كي جاوبتو. الخير ما ديروش انت كاع. لا ماشي قضية الخير، قضيته كان نتوما كتخدموا وشادين مشروع بالثمن بالفلوس وضاربين فيها الملاير، تجيني انا نعطيك الماء فابور. مشروع حنا كنبنيو وزين ديال السيمه والحديد. وقال لي كتبنوا شي قنطرة جهة الواد ولا اش داكشي. قنطرة جهة الواد راه كدوز فيها الرموك، قنطرة هي البطين دوز فيها انت، دوز فيها بهيمة، يدوز فيها واحد خاص اللي يدوز باكشليت. وانا راكو جامعين الفلوس عند القبيلة ونايضين فين جامعين شي فلوس؟ راه حنا مطوعين في سبيل الله، كان قدوها حيت قالها له با الحلو، قال له سير قدها الله يرضي عليك راك عندك هي اللاجر باش لا ربما بيدوز بهيمة ولا بيدوز لا دامي ولا عنده، وانت الناس كاع براسك حدا راه عندكم تما شي فديدينات راه كتواخدو كاملين تم كتواخدو راه كاملين الدميه راه طريق هذيك. يعني الطريق راه على القبيلة وانتم راكم قابضين المارشي عند القبيلة وراكم دايرين الركده وقابضين الفلوس، تجيني انا نعطيك الماء. انا عمرت له اياه بيدو مثلا، غادي يصبر شوية يجيب السطل، يصبر شوية يجيب 4 د الباده وتولي عندي انا تما، وعشية تضربوا انتم الفلوس وانا نمشي. ياك الماء ديال الله ما ديال حد. واني انتم دايرين الفلوس في الكونيت راه الخلافة. دايرين حنا شي فلوس والله يحرقك بيهم وتلقى والماء ما تلقاش اللي يطفيك. الله يعمل النخلة تبق فيها النار وتطلع معاك. قول كلام الخير، قول كلام الخير. انا قلت حتى انا كلام الخير. زيد التهابي قدامي شد الباده. شربت دكا خلافه راك ما درت فيها ما يصلح. وقدي شد التهابي. هاك دكا الخلافة شرب دكا. اشربها زيدها على راسك. ما بغيت انت دروك وعدي. ارسل سير سير بالك نمشي سير درك بالك. وهاني جاي عاد قال لك يحل فمو ولا كذا، انت ضرب الفلوس الصحيحة والملاير وجيني انا نلعب معاك متطوع، تعاون معانا وانتم راكم شو الفلوس اللي عندكم. اللي قلت له هكا يقول لك تعاون معانا وهو يضرب الصرف. والو حتى انت التهم اللي عول عليك عول على كار يضربو. راه عييت راه يواجه غزيب لوح بعدا. الا. لوح لي لي ديال الماء. واخا نشربوا الماء ونرتاحوا شوية خلوك. بقاو. وقف وقف. اي. وحبستم. بحال هادشي. راه مازال الوباء سميتو. كي مازال؟ اش اللي وقف تم حبس، راه مازال القنطرة جديدة. حتى انت خلافه. واحدة. هاد الجريد هذا اللي خليني هنايا راه غادي يبكرنا الروايد، بالكو علينا هاد الجريد. ما تعاودش دوز من هنايا. رصا فين غادي؟ مالك؟ وقف باك شريتك. الخلافة. وقف باك شريتك، واش انا من الصباح انا نضرب فيها تماره وانت تجي ليه؟ ياك ما راك داير لي هنايا قنطرة ديال داك الجسر اللي كاين فاش كيقولوا له في مراكش. حيت نشفوا شغلك داك مازال خضراء. والباك شريت راه خفيف ما عنده ما يدير. لا ما عندوش الله يحمى يديك. حتى ياك هادي شوية ما بغيتش تعطينا الماء ودروك جاي. ايوا انت قول له. كتقول لنا عمري ما دوش راه مازال خضراء. الطريق راه ديال الجميع، مالي انا غادي ديال الجميع الا كانت مريقله مازال ما مريقلاش. فوق غادي ندوز انا نبقى هنا انت باس شي 24 ساعة. ياك ايه وما ندوش انا نبقى. لا ما دوش. ودروك خلافه انت راك باغي تولي من قطاع الطرق، لا دامي دايز وباغي تقطع عليه الطريق. ايه ودرع عليك، بغيت دوز سير طول ليه ودوز على خاطرك. الله يعطي لباك الصحة. يا اتالي الكلام دا. الا كتصاوب الطريق راه خصك عاد انت تشجع على دامي، تقول له دوز من هنا مرحبا بيك، وتمد له كاساتاي ولا غرف ماء، وكتسمى راك وليت كدير الخير. ونعرض عليه. تنوض باغي تصاوب القنطرة باش ونعرض عليه كورت انا باش عاوني انا لا دامي باش انا تصلتش عليا الطريق راه الطريق ايوا سير دوز من لهيه. ايه ندوز من لهيه نمشي انا 7 كيلومتر باش نتسمى راني دزت انا. بالك ليه بالك بالك خلينا دامي يدوز. اش كدير اصاحبي؟ اش كتلوف؟ اي بالك عليا زمرك. رشا ايا فين راه وكان؟ فين راه؟ اسمع هذه الطينه. فين راك وكان انت دروك؟ فين راه؟ الخلافة الخلافة. انطبع على فمي انا اللي كاين. الخلافة الخلافة. خليني نشوف الخلافة. اش من سوق ولا يسوق لك. هو بدا كيدهس كاع. ها لو باك شليتو كان راه. ها لو عطية الزمر بك شليتو يمشي بحال. سير اجي حدا. دوز منا دوز منا راه القنطرة. فين راه وكان؟ دوز. طبع لي عينيا بالطين هذا. اوا دوز اش من طبع لك عين كلها طبعت له. لا لا. انا الباك شليتو. انت اللي عطية. انا الباك شليتو راه. اجي تجي. راه. اوا بالك ليه. صبر عندك هاد الفيديو ديال الماء. بالك بالك انت وعلى زمرو. الا دازت لك راني عرم. بالك. الا دازت لك راني عرم منك. ها زمرك. هاك. هاد الشيء علاش كتقلب حتى. سير. دوك دوز لك ولا انت لا هو. شو الخدمة ديال النهار؟ شو الخدمة ديال النهار كيردها؟ ماشي لا حول ولا قوة الا بالله. من الصباح حنا نضربوا تماره هنا. شوف نقول لك واحد الكلمة تاع دار الخلافة، الحاصل ما فيه راه القضية ما بقى فيها خير. ما بقى فيها خير؟ القضية راه حماض. وفين غتلقى الخير معاك؟ انتوما بحال الراس. انت والحده وراه شوف حده راه والله ما يتهنى حتى في فيك ضربته. يقرب. راك مازال يقرب ويشوف الا ما طبعتلوش انا فمو بطينه. اش بقى راك وملشت عليه. راك طبعت له وجهه ولا عطاه الله عطاه. يكمل له داك الشيء اللي باقي. ما علينا انا نخليك في راحة الله، نمشي راني عييت نمشي نتكا الله يرحم اللي خلاك. اش درت باش عييت انت؟ درك زلافتك غير داك البيدوشي في حالك. هذا هو خيري. راه البيدوشي في حالك التامي لا تزيدش طلع لي دا الدم. هاك البيدو ها. بغيت تمشي سير. الله يهنيك. خليك راحة الله. الى بقيت من هاد العشاء وندوز لحداك الى لقيتك باقي. ما عندك ما دوز انا نشالي نعاود نقاد هاد الحنطة اللي ضيع لنا. حول ولا قوة الا بالله. هنيك حال الراس ما يتامنش لا دامي. ان تقول هذا راه كيقلب على المصلحة وباغي لك الخير، هو كيجري لك بوه غير في الشر. ما يتامنش لا دامي يا خيي. ولات البونيطه واحدة اخرى ماشي نلعب زعما. اش كنلعبو؟ بنادم راه معلم اسيان الخدمة. رشا. يا رشا. خلط دارو خلط دارو. يا صبر اقبض الاخ. صبر بابا. بابا والله ولا شدك والله اجل هنا. ويلا بو حنا دروك ولينا كنديروا لعب الصغار، ولينا كنديروا لعب بزوز. بنادم ما يعاونكش وما فين مشى هذا؟ ايه. انت هو منا خطيت انت. اش كدير؟ يعطيك الوبا، با انت دا يعطيك الغبه. بلاتي بلاتي ابا الحيد الوبا كحلة. الحيد الطين على عينيا. ها؟ بلاتي الحيد الطين على عينيا. وجبنا انت ما ياكل دروك، هو قلب عنا الصوينيه وقلب على البريد مال باباك الخلافة. با انت دا وانت دا سمح لي. فين الخلافة؟ الخلافة هو هذا. ومال باباك هكا ولا قبالك اللي خارج من القبر؟ لا. بزوز ابا البزوز. واش حاسك البزوز ديك الساعة دحيو عليك. شارف بالحيتو وكيدير يلعب البزوز. انت اللي تشارف بالحيتك وكتلعب بالعب. ما يناش. كنقول لك لا تعود شي تلعب مع البزوز، مالك هكا الخلافة. ولاني فين نقبضو؟ شكون دا؟ بالجازولي. بالجازولي؟ حدا. اش حاسك وياه؟ هو اللي رد لي وجهي هكا بالطيب. ايه كيلعب معاك. اش كيلعب ابا؟ ها القنطرة اللي كنت كتقول لي قاد. اييه راك قاديت القنطرة يعطيك الصحة. ايوا ابا كنا كنقادوها انا والتهامي. ايه. مشينا له يعطينا الماء ما باش. ايه. جينا ما لقيناش الماء، لقيناه قريب ما باش يعطينا الماء. ايوا المهم دبرنا على الماء، دبرنا عليه، جينا حيت قادينا القنطرة، جاي قال لك بايدوز يغوفل بالسيف. ما كاينش شي حاجة سميتها بالسيف. لا قلت له ما دوش الله يرحم والديك نتنشف. دار لي في راسو. المهم انا تزايدت معاه في الكلام، جا انتقم مني. ايه هكا نيت انت وياه. ولا اني نشدو نقتلو يا انا. تعال بعدا حط الباله، حطو كالباله. نسوق فويا انا با. حط الباله حط. نعم. انا نمشي نجيب لك خبز الدواز باش دير la croûte. ما بقى croûte با دروك، ها الصينية تقلبت. انا البراد بعدا راه فيها تاي. فيها تاي؟ ايه انا الصينية والبراد راك حطيته تم. حطيته تم؟ ايه. اش هذا؟ كاع هكا خوال بريريد. اعطي خطيت عمرو زاد هذا كيكسرني. فين غادي الخلافة بهاد التشطونيت؟ ما عرفتك شابه. وهاديك الساعات ما عرفتني شتو كد بعدا. عيني عامرين بالطين. وبغيت تعمر لي حتى انا قبالي بالطين. وفين هذاك المقروح ديال التهامي اللي كان كيعاونك؟ راه عيا ومشى قال لك. عيا؟ علاش دار باش عيا؟ ما دار والو وعيا. حتى هو حيت يبغي يدز بالقنطرة قطع الباب رجليه. ابا اسيدي لا تسناونيش للغدا. فين غادي؟ فين غادي؟ تعال راني كنتكلم معاك. فين غادي الخلاك؟ غادي ننتقم من المجرم. واش انت ضربك تلفه طلق البال باغي تجيب لي مصيبة؟ هز الصينية، دير الصينية في يدك ودوز له هادي ابا. الصينية ولا نقر لبابك؟ ما كنرضاش انا. انا الصينية راه كانوا فيها 6 كيسان. 6 كيسان؟ انا هنا ها واحد، ها هو، ها هما كاملة عمرتهم. اش هذا؟ ياي راه تهرس. خليفة على الله. انا الصينية ورا البراد. وهاني ودوز له با. انا درك حتى اللي كان في البراد. با راه ما كان حتى والله هذيك با ايوا. زيد قدامي تعال منا. وهذا يدوز له. زيد منا قلت لك انت باقي باغي تتبعو حتى سير قدامي. بلاتي نهز با دا والمسحاوي. يا سي ما تهز والو، سير للكبار. الى عشية وخرج. وهاني جهاد قال لك يحل في مولا وهكذا، انت ضرب الفلوس الصحيحة والملاير وجيني انا نلعب معاك متطوع، تعاون معانا وانتم كمشوا الفلوس اللي عندكم. اللي قلت له هكا يقول لك تعاون معانا وهو يضرب الصرف. راه هذاك السلوم. نعم راه السلوم يهود لدمي. كتهضر معايا؟ ايه معاك. انا يلا سيدي نمشي. اجي في دوك الكاميرات. السلوم التامي راه السلوم راه معاك الكاميرات. راه لا يعذبك راه. خلي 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 انا نعاود نشعل. خلفه راه السلوم راه. الله يبقى عليك السير حط البوده ليه. سير حط الله نطلق عليك ودي الجريدة اللي ما حشمش نطلق عليها. شوف ها هي راه ندفعها الى يا بويا. اخلفه اجي انا السلوم اخلفه. يا ابو العسل في باسل. انا السلوم قالوا باسل. انت اللي باسل. التامي سير معايا. والله نمشي نزربك. انت كتعيبني راه الا عودت لك ندقدق باباك. قولها نشوف، قولها نشوف، قول. راه الناس سلم ويعود لدى. شوف خلوك. على وجه الله. لا شوف واخا وجه الله. هذا الفعال اللي دار اليوم نخليوه هنا ونمشيو. على امي دروك دير لنا هاد المشاكل. انتما اللي قلتوها لي. لا لا راه وقفوني. هي ما نعاود ندور مليح راه كيوقف. بغيتها انت، بغيتها ساهله. جربوا العبرية. ما فيها ما نشد بك؟ لا ما درنا قبيلة هكا. كنت نطلق عليك الجريدة راه عندي. كنت انا نحيت. راه دايرة بحال الكابوس ندير لها لا الخلافة مشى للرشيديه. عود يبقى عليك الستار. يا حبيبي.